السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم في صفحتكم وفي قناتكم وفي محلكم، محل أثاث ثقة. خوتنا محل أثاث ثقة اللي متواجد بجوار مخبر تحليل الدم حي كركوبة القليعة ولاية بازا. مرحبا بكم جميعا خوتنا، رانا نفتحوا أبوابنا ابتداء من الساعة 9 صباحا إلى غاية 7 مساء طيلة شهر رمضان خوتنا، وبعد صلاة التراويح يعني ابتداء من الساعة 10 ليلا إلى غاية ما بعد منتصف الليل. أبواب محل أثاث ثقة راهي مفتوحة طيلة هذا الشهر الكريم. مرحبا بكم جميعا خوتنا، وكما راكم تشوفوا اليوم جبنا لكم هذه الغرفة، جبنا لكم هذه الغرفة اللي مخدومة كامل en bois hêtre خوتنا. هذه الغرفة راهي ف la haute gamme تحت اسم فيدا كلاسيك. La chambre فيدا كلاسيك راهي disponible هنا في محل اثاث الثقة، راهي مخدومة كامل en bois hêtre خوتنا، وكما راكم تشوفوا فيها quatre portes coulissantes، فيها quatre portes coulissantes. حاجة الله يبارك خوتنا، حاجة ما شاء الله، حاجة ما شاء الله خوتنا. كيما راكم تشوفوا قلت لكم راهي مخدومة كامل en bois hêtre. الحاجة اللي تميز هاد la chambre هو هذا ال motif خوتنا، هذا ال motif اللي راهو جاي من الفوق ومن التحت، حاجة الله يبارك على اليسار وكذلك راهو موجود على اليمين كما راكم تشوفوا خوتنا، حاجة الله يبارك يعني اللي زاد طبع la chambre تاعنا. La chambre تاعنا راه فيها plusieurs miroirs خوتنا كيما راكم تشوفوا، عندكم deux miroirs في ال fumé وعندكم les deux تاع ال milieu راهم في ال simple خوتنا كيما راكم تشوفوا، و les portes تاع ال milieu راهم جايين على شكل V، راهم جايين على شكل V. حاجة الله يبارك خوتنا، والغرفة راهي bien finie خوتنا، la finition تاع الغرفة ما نحكي لكمش، راكم تشوفوا في الصورة الان خوتنا، حاجة الله يبارك راهي بال flammé، حاجة ما شاء الله. La finition عند محل اثاث ثقة ما نحكي لكمش، la chambre راهي bien finie و bien solide خوتنا، حاجة الله يبارك. الان نروح نشوفوا التقسيم الداخلي تاع الغرفة تاعنا مع الاخ عبيد، نروح نشوفوا التقسيم الداخلي تاع الغرفة تاعنا مع الاخ عبيد. عبيد واش راك خويا؟ السلام عليكم. عليكم السلام، لاباس عبيد؟ صحة رمضانك خويا عبيد. الله يسلمك خويا، الله يحفظك. تفضل خويا عبيد. بارك الله فيك. خوتنا la chambre راهي نقية من الداخل ومن البرا كيما راكم تشوفوا، عندكم quatre étagères plus le bas 5 étagères، حاجة الله يبارك يعني 5 دفات، حاجة ما شاء الله. الغرفة راهي نقية من الداخل ومن البرا كيما راكم تشوفوا. شوفوا la finition خوتنا، la finition ما نحكي لكمش خوتنا، هنا في محل اثاث ثقة la finition فتناها، ما نزيدوش نتكلموا عليها لانه les produits كامل تاع محل اثاث ثقة راهم bien finis خوتنا، حاجة الله يبارك، حاجة ما شاء الله. نروحوا نشوفوا التقسيم تاع les portes milieu خوتنا، تاع الابواب الوسطى خوتنا. نروح نشوفوا التقسيم مع الاخ عبيد اللي راهو حاضر معنا، الله يبارك راهو بقوة. يبارك فيك خويا عبيد الله يحفظك. خوتنا التقسيم تاع ال milieu شوفوا كيف راهو داير خوتنا، عندكم دفاتين كيما راكم تشوفوا، عندكم جهة على اليمنى وجهه على اليسرى، راهم يعني متناسقين، راهم كيف كيف خوتنا. عندكم deux étagères من الفوق كيما راكم تشوفوا، عندكم deux espaces pour la tringle، وعندكم quatre tiroirs، اثنين على اليمين واثنين على اليسار، كامل en bois hêtre. حاجة الله يبارك، حاجة ما شاء الله. هم ليكم les portes عفوا les tiroirs تاعها راهم برايه télescopiques كيما راكم تشوفوا، حاجة الله يبارك خاوتنا، حاجة ما شاء الله. زوج بارك الله فيك خويا عبيده، يعني quatre tiroirs كامل، quatre tiroirs خويا عبيده راه ما شاء الله اليوم، الله يحفظك خويا عبيده. ونروح نشوفوا التقسيم تاع الجهة اليمنى، نروح نشوفوا التقسيم تاع الجهة اليمنى مع الاخ عبيد. خوتنا الجهة اليمنى راهي تماما كيما الجهة اليسرى، quatrième باب، quatrième باب. بارك الله فيك خويا عبيده. عبيده ما شاء الله اليوم راك عاجبني خويا عبيده، راك ما شاء الله كل يوم تعجبني، لكن اليوم راك قوة خويا، الله يحفظك خويا عبيده. خوتنا التقسيم تاع الجهة اليسرى راهو كيما تاع الجهة اليمنى، عندكم quatre étagères plus le bas من تحت 5 étagères، يعني 5 دفات، يعني 5 دفات. هذه هي la garde-robe تاع la chambre تاعنا اللي مخدومة قلت لكم كامل en bois hêtre، حاجة الله يبارك، حاجة ما شاء الله. الان نروح نشوفوا le lit تاعها. هاو ليكم خوتنا le lit تاع la chambre راهو standard 1 متر 90 على 1 متر 60. عندكم هذا ال motif خوتنا يتبع ال motif تاع la garde-robe اللي شفتوه معايا مقبله خوتنا. عندكم هذا ال motif يتبع ال motif تاع la garde-robe خوتنا اللي شفناه. قبل قليل، يعني حاجة الله يبارك خوتنا. وعندكم le grand dossier راهو ب skaï هنا خوتنا، هنا راهو ب skaï كيما راكم تشوفوا anti-tache، حاجة الله يبارك. وعندكم هاد ال miroir fumé كيما راكم تشوفوا فيها اللي طبعت le lit تاعنا اللي خرج ما شاء الله خوتنا. كيما قلت لكم le lit تاعنا راهو standard 1m90 على 1m60. نروح نشوفوا le petit dossier مع الاخ عبيده. le petit dossier راهو مختلف على le grand dossier، راهو كامل en bois خوتنا، l'encadrement تاعو راهو كامل en bois hêtre، حاجة الله يبارك خوتنا. راهو مرفود على الارض كيما راكم تشوفوا، راهو مرفود على الارض. نروح نشوفوا les tables de nuit خوتنا، نروح نشوفوا les tables de nuit مع بعض. les tables de nuit عندكم les tables de nuit راهم مخدومين بطريقة جميلة جدا خوتنا، قاعدة زجاجيه، حاجة الله يبارك. وعندكم deux tiroirs ب rail télescopique كيما راكم تشوفوا. ال poignée راهو لاصق في ال en bois، poignée راهو لاصق في ال bois خوتنا كيما راكم تشوفوا. ouverture facile، مراية منا télescopique خوتنا، راهي كامل en bois hêtre، la table de nuit راهي كامل en bois hêtre. وعندكم هذا ال veilleuse خوتنا اللي خرجت ما شاء الله خوتنا، شوفوها في ال miroir، شوفوها في المراية احسن، شوفوها هنا خوتنا، هنا في المراية تبان لكم احسن خوتنا. خرجت ما شاء الله، خرجت قوة خوتنا كما راكم تشوفوا، حاجة الله يبارك. نروحوا مع بعض ونشوفوا la coiffeuse خوتنا. هاي ليكم la coiffeuse جاية style bureau كما راكم تشوفوا، حاجة الله يبارك. عندكم قاعدة زجاجيه، عندكم كالعادة دقيقة اخويا عبيد، عندكم هذا ال motif اللي يتبع ال motif تاع le lit ويتبع ال motif تاع la garde-robe خوتنا. راهو كامل en bois hêtre، l'encadrement تاعها راهو كامل en bois hêtre. وعندكم قاعدة زجاجيه وعندكم فيها six tiroirs، عندكم six tiroirs كيما les tables de nuit خاوتنا. Les poignées تاع les tiroirs راهم en bois كيما راكم تشوفوا، rail télescopique، حاجة الله يبارك خاوتنا. ouverture facile كيما راكم تشوفوا الان مع الاخ عبيده، حاجة الله يبارك خاوتنا، بارك الله فيك الاخ عبيده. rail télescopique، ouverture facile، يعني ال rail تاع الترك، حاجة ما شاء الله، الله يبارك خويا عبيده. la chambre هذه اللي خرجت قوه، الله يبارك. واش رايك فيها خويا عبيده la chambre؟ ما شاء الله. ما شاء الله، الله يحفظك خويا عبيده. عجبتك عبيده؟ بزاف، الله يحفظك خويا عبيده. خوتنا la chambre هذه اللي سميناها فيدا كلاسيك، السعر تاعها 34 مليون و800، 34 مليون و800 بالنقل والتركيب ل 58 ولاية. النقل والتركيب راهو يشمل 58 ولاية. اللي حاب يحجز ولا يستفسر يتصل بينا على الارقام اللي راهي في الاطار الاحمر. خوتنا ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحكم، كنتم مع الاخ سليم والاخ عبيده، تهلاو في روحكم، سلام.